اتكلمنا كتير عن الشخير، اتكلمنا كتير عن مشاكل الشخير. كان دايما اللي يجي يشتكي لي انا بشخر، انا عندي مشكله، انا عندي مشاكل مع زوجتي، عندي مشاكل مع اولادي، عندي مشاكل مع جيراني، عندي مشاكل مع الدنيا كلها، حل لي يا دكتور مشكله الشخير. انما عشان حد يبعت لي رساله يقول لي شكرا للشخير، عمرها ما حصلت. مشاكل الشخير اتكلمنا فيها كتير قوي. اتكلمنا عن مشاكل القلب، اتكلمنا عن مشاكل السكر، اتكلمنا عن مشاكل الضغط، اتكلمنا عن مشاكل الريحة الكريهة اللي في الفم، اتكلمنا على ازاي الشخير بيفرق ما بين الزوج والزوجة داخل حجرة النوم، اتكلمنا عن الشخير ومشاكله مع الأولاد، مع الجيران، اتكلمنا عن الشخير ومشاكله في الشغل وفي السواقة وفي كل شيء. إنما الشخير حد يبعت لي رسالة ويقول لي أنا بشكر الشخير بعد ما شاف فيديوهاتي على اليوتيوب، كانت صعب عليا قوي. مهما هحكي لكم على الرسالة اللي في ايديا واللي اتقال فيها وأثر فيا قد ايه وأثر في اللي قراها قد ايه، لا يمكن أقدر أدي الرسالة وأوصلها لكم ببقي. كان غصب عني الحقيقة إن أنا الرسالة هقراها مع تحفظي الشديد على الأخت الفاضلة اللي بعتت لي شكرا للشخير. هقرا الرسالة وبعد الرسالة ما أعتقدش إن هقدر أعقب عليها. الرسالة بتقول: مشكلة الشخير معي وضحت لي مواقف الناس المحيطين حولي، ملخصها شكرا للشخير. وضحت لي مواقف من أعطيتهم جهدي وعمري ومالي. أنا زوجة عمري 50 عام ولي أولاد وبنات، أنفقت كل ما طالته يدي من ميراث لإسعادهم، وبسبب الشخير زوجي منعني إني أرتاح وأنام معاه في غرفتي الفاخرة من أرقى الموبيليا، من مالي. حتى أبنائي معرفتش أنام في غرفهم، إلا عمري ما بخلت عليهم بأي مال، بترك لهم الغرف وبحرص إني أغطيهم عشان ما يبردوش بالليل. بفضل صاحية طول الليل، قاعدة على فوتيه في الصالة عشان ما ازعجش حد. الحقيقة ما حسيتش إن ليا أهمية في وجودي في بيتي. كنت أتمنى لا اهتمام بقدر التضحية في آخر كلماتي شكرا للشخير اللي بين لي معادن المحيطين بيا، وكأنه إنذار كي أعتدل في حد التضحيات وابدأ أفكر كويس في شراء شقة صغيرة وأمن المتبقي بحياتي، وأتأهب للحل البديل حينما يقررون استحالة العيش معهم. ألف شكر للشخير. أنا مش عارف أقول إيه الحقيقة، يعني مش عارف كلمات تقدر تعبر عن اللي جوايا وقد ايه اتأثرت الحقيقة من أختي دي. الحقيقة أخذا في الاعتبار إن أنا ما غيرتش حرف، ما زودتش حرف، ما نقصتش حرف من الرسالة المبعوثة لي. أنا كل اللي أقدر أقوله للأخت الفاضلة اللي بعتت لي الرسالة: أنا ومركزي والمحيطين بيا كلهم إحنا في خدمتك، تعالي اتفضلي، وهحاول على قدر ما يقدرني ربنا إن أنا أرجع لك وأوفي لك
حاجة قليلة جدا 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 وصلح لك الحالة النفسية السيئة الحقيقة اللي انت يعني تعرضت لها بسبب الشخير. واتمنى ان اكون سبب ان انا اخفف عليكي وارجع لكم الحياة الاسرية مرة تاني، اخذا في الاعتبار الحقيقة ان انا واخد على خاطري جدا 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 من كيفية اسرة بتعامل امها بهذه الطريقة. شكرا مرة تاني للشخير.